وش تسوي يا فينسيوس؟ أنا مو مصدق إن مبابي صار أخيرا لاعب معنا. راح تخلعه يا فيني بحركاتك هذه. ما في اي مشكلة، خله يسوي اللي يبيه. تدري يا مبابي إننا الحين صرنا أقوى فريق في العالم، فريق ما ينقهر، مستحيل أحد يفوز علينا. متأكد من هالكلام يا فيني؟ إيه متأكد، عندنا أفضل لاعبي العالم. أنا أعرف فريق ممكن نلقى صعوبة كبيرة في الفوز عليه. مين هذا الفريق؟ نعم يا مودريتش، أنا بعد أبغى أعرف من هو هذا الفريق. إنه فريق في السعودية يا مدرب، فريق يدعى الهلال ويلقبونه بزعيم آسيا. هل هو الفريق اللي دائما يفوز على رونالدو؟ إيه، وفاز على ميسي بعد. وش رأيكم نلعب معهم مباراة ودية عشان نختبر قوتهم؟ نعم يا مدرب، أبغى أفوز على هذا الفريق الضعيف. كما تعرفون يا شباب، راح نلعب آخر مباراة تحضيرية قبل مباريات السوبر، عشان كذا بنلعب مع فريق قوي مرة. مع أي فريق راح نلعب يا coach؟ راح نلعب ضد ريال مدريد. لازم تشدوا حيلكم يا شباب عشان نفوز في آخر مباراة ودية. ما تشوف يا coach ان ريال مدريد اقوى مننا؟ ما في فريق أقوى من الثاني، هم رجال وإحنا رجال، ما في فرق بيننا، تقدرون تفوزون عليهم. إيه يا coach، نقدر نفوز عليهم بسهولة إن شاء الله. كذا أبغى أشوفكم يا شباب. جتني أخبار إنه فينسيوس يستهزئ بفريقنا، لذلك شدوا حيلكم عشان نوريه الرجال وش تقدر تسوي. مستعدين. كذا أبغاكم، يلا اذهبوا عشان تستعدون للمباراة. وأنتم تعالوا، أبغى أقول لكم شيء، لا تنسون تضغطون على زر ال like والاشتراك في القناة عشان تحمسونا لكي ننزل المزيد من الفيديوهات. يلا نوصل هذا الفيديو إلى 1000 like. المهم راح أروح أستعد أنا بعد المباراة ريال مدريد. ما ينفع نخسر هذه المباراة، جدي خيسوس واثق فينا كثير، عشان كذا راح أسوي كل اللي أقدر عليه. هل هذا هو فريق الهلال؟ يبدو أنه فريق ضعيف جدا، بنفوز عليهم اليوم بنتيجة كبيرة. الحين بتعرفون يا ريال مدريد ليش يسمونه زعيم آسيا. يلا يا شباب، الحين الكل يركز في الدفاع. مو معقول، كيف الهلال يقدر يفوز علينا؟ مستحيل نخسر. يلا يا مبابي. مستحيل نخسر. انت يا ثور، المرة الجاية لازم تتعلم انك ما تستهزئ بخصومك، خاصة فريق الهلال. سامحني يا بليهي. راح اسمح لك بس تقول الهلال عمي. نعم الهلال عمي. يلا اطلع من هنا الآن.